السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وهانين وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم ان شاء الله حنشارك معاكم زوج اطباق، يعني الطبق الاول تاع البطاطا بالدجاج والطبق الثاني فلفل محشي. يعني زوج اطباق سهلين وجدين، تخلطي كلش مع بعضهم ودزيهم في ال four وتهناي. يعني اللي تحب دير طبق واحد ولكم الاختيار، يعني كل واحد كيفاه. انا درت منهم غدا ومنهم عشاء. شوفوا البنات، انا في الصيف الحق ما نحبش نوض بكري، خاطر ما تعرفوا بلي راني enceinte طول شهور الاخرى ما نقدرش نرقد في الليل، ما النوم طاير من عيني، نبدا نخمم نطلع نهبط، ما نقدرش نرقد خلاص. الصباح نحب نرقد هكا شوية ومن بعد نوض، كي نوض نلقى الدنيا déjà راهي منقيه كامل، يبقى لي غير نطيب ولا حاجة خفيفة برك. المهم حبيباتي، قبل ما نبداو قبل ما نحكي لكم صح، نبداو كيفاه تبلت الدجاجة هذيك. حطيت مغرف تاع السمن، حطيت الزيت، حطيت الفلفل الكحل، حطيت الزنجبيل، شوية كركم، يعني التوابل يبقاو اختياريين حبيباتي، وكل واحدة واش من تابل مالفه طيب بيه. كاين اللي ما يحبوش يكسروا راسهم في التوابل، وكاين اللي يحب يتبل البرمة تاعو. وهي يعني الدجاج يعني عقد ما تتبليه وتعطيه حقه هكا في التتبيله تاعو حيجي بنين. كما نعرفوا الدجاج راهو صامت الحق تاع ربي، يعني نتبلوه يا ربي باه يجينا بنين. المهم حبيباتي، وزدت التابل تاع الدجاج المحمر والتابل تاع الدجاج، وزدت شوية كمون، شوية برك كمون والملح، الملح على حسب الكمية اللي حطيبها. كيما راكم تشوفوا انا زدت الملح و la moutarde ونخلط كلش مع بعضهم. كيما قلت لكم البنات، انا في الصيف ما نحبش نوض بكري، خاطر ما toujours نخدم خدمتي في الليل، نغسل الكرابش في الليل، نسيق في الليل، المهم شتي قضيتي كاملة نخدمها هكا في العشية في البرود، خاطر ما الصباح شتو العيا ما نقدرش الحق تاع ربي، مع زد اليامات هادي السخانه تقتل، ما نقدرش نخدم الصباح. في الليل نخدم خدمتي كلشي، يجيني النشاط غير في الليل البنات. نغسل القش، المهم خدمتي كامل نغسلها في الليل باه نتهنى الصباح كي نوض نلقى الدنيا نقية، ما نكونش كي شغل كي راقده وكي تخمي على القضية وتخمي واش حديري واش هاكي تسيقي هاكي ديري. واحد مع السخانه الحق انا نحب نخدم في العشية، مع برود الحال هكا. نغسل نحط القش هو الاول اللي تغسلي اذا كان عندي القش، ما نخليهش يتراكم عليا، نحطه هو يتغسل، ومن بعد نروح كاش قرابج هكا نخبيهم ولا نغسلهم، والتسياق كيف كيف نبقى كيما هكاك حتى نكمل خدمتي. و même temps هاني نحط العشاء تاعي يطيب لي. كما قلت لكم حبيباتي، زدت لهنا الثوم شفتوها وصغير، هو اكره حاجة عندي هي نقي الثوم صغير، نكره الثوم كي يكون صغير ونخلع. المهم قصيته برك، ما حبيتش نربيه، تحبوا تربيوه ربيوه، دوك هو يدبل شفتو قدامه الحبة تاعو صغيرة. حطيت هذاك الثوم وزدت خلطت la marinade كاملة، يعني نحاولوا كيفاه ندخلوها في هذيك الدجاجة. تحبوا تبلوا في البلاطو تاع باه ما ديروش الكرابش، تبلوا في البلاطو اللي حتدخلوه لل four، تبلوا فيه بعد. لهنا البنات نحطوا البطاطا. شوفوا البطاطا قشرتها، ما حبيتش نكثر ياسر باه ما تبقاليش ونكرههم الماكلة هذيك وتطيش وخسارة تطيش، لا حرام التبذير. المهم درت واحد 3 حبات هكاك تاع بطاطا ولا 4، قصيتها مخشانه مقصوصين على 4 برك، ماشي رقاق باه يطيبوا لي و même temps مع الدجاج بعد. يعني البطاطا ما فيهاش روح، طيبة تقصها رقيق رقيقه حطيب ليه والدجاج يكون مازال ما طابلكش. لهنا زدت كملت حبه تاع بصله كبيرة، قصيتها شرائح كما شفتوا، وقصيت الزيتون وخلطت كلش مع بعضها. يعني يا البنات ما حب شوفوا الصيف، انا ما نقدر ناكل في الصيف، وزيد ال grossesse. وما نقدر ناكل ما نحب نطيب، نحب غير حاجة هكا تاع ساهله خفيفة ولا تجيني واجده. المهم كما تعرفوا الصيف راهو يفشل تاع الصح يعني. حبيت ندير كيما اليوم، ما حبيتش نكسر راسي خلاص، قلت ندير كاش لقطة ندزها في ال four نتهنى منها. تما تخلطي كلش مع بعضها كيما هكا وتدزي في ال four. المهم حبيباتي حطيت هذيك البطاطا كما تشوفوا كطبقه اولى مع الزيتون والبصله، وزدت حطيت الدجاج. راني درت نص دجاجه كاملة، والنص الثاني هاني قصيته باه ندير فيه به الفلفل محشي. لهنا جبت كاس تاع ما واحد، كاس ما واحد برك. انا ما نحبهاش تكون مايها ياسر، دوك الدجاج يسيب ماء واحد تما باه تجيني شايحه. المهم زدت خلطت هذاك الكاس تاع الماء وحطيتها في ال plat هذاك. ومن جهة واحدة اخرى لهنا حنوجد الفلفل هذا المحشي. كان عندي الفلفل الوان، شوفوا حكمت غليت الروز هو الاول، وزدت معاه هذاك الصدر المقصوص، وزدت معاه الثوم كيف كيف قصيته برك، ونديرو التوابل ونحشيو direct هذاك الفلفل. حاجة سهلة يعني مش صعيبة. اللي تحب تقليه كاين اللي يحبوا يقليوه ومن بعد يحمروه، يعني لكم الاختيار، كل واحد كيفاه يحب يطيب. انا اليوم ما حبيتش نكسر راسي بكل صراحة، حطيت شوية فلفل كحل، شوية زنجبيل، شوية كركم، يعني التوابل toujours نقولوها ونعاودوها، التوابل يبقوا اختياريين. والتابل تاع الدجاج المحمر هذا صدقوني مد واحد البنه للدجاج يهبل. تابل تاع الدجاج المحمر، وهذا تابل تاع الدجاج عادي، والملح. الملح toujours حسب الكمية اللي حنطيبوها. ولهنا زدت الملح كما قلت لكم، ونخلطو كلش ونحشيو به هذاك الفلفل. انا نحبو الفلفل هذا خاصة في الشكشوكه، صدقوني يجي بنين بنين خير من الفلفل العادي. البنه تاعو وحده، alors الحميص تاعو، الحميص يا البنات ما يتشبعش الحميص تاعو بكل صراحة. لهنا نحاولوا كيفاه نقصوه من الشابو هذاك عليه الفوق، ونحيولو الزرارع كامل. يعني كنت غسلاته ومنشفاته déjà. اللي تحب دير الحبة على زوج دير، يعني كل وحده كيفاه لها الاختيار. انا حبيت نخليه كيما هكا كامل، نحيلو غير من الفوق ونحط الحشو، ومن بعد نزيد نحط هذاك الشابو اللي نحيته له من الفوق. والوانه يشهي، والحق تاع ربي يمدولك هكا، يفتحولك l'appétit باه تاكلي. لهنا toujours نحاولوا ان نحيولوا الزراعة تاعو برك، ما نخليوش الزراعة تاعو لي من الداخل. وهذيك البيوض كما قلت لكم البنات، انا حاولت نخليه كما هكا كبير، يعني اذا تحب تقسموا على زوج تقسموا، ولكم الاختيار. والله يعني العبد كره في السخانة هذه ويطيب، والكوزينة كرهناها الحق، كرهنا الطيبو. يعني الوقت اللي نستغلوه هذاك، مش نستغلوه، اللي نخمو فيه وقد واش حنطيب واش حندير واش حندير واش حنديرو، اكثر من الوقت اللي يدينا في الطياب. بعد انا من نوض وانا نخمم واش انا الوقت اللي نخمم فيه بعد واش حنطيب واش حندير، وزيد راجلي ما يعاونيش، ماهوش من الوجه هذيك، لا ديرينا هكا ولا ديرينا هكا ولا ني حاب ناكل هكا، يقولك طيبي برك، المهم ماكله، ما يحاولش يفهم. كي طيبي من بعد يقولك ها هذا وما نعرفوش هي، هذه هي طبيعته. المهم كل مرة كيفاش. انا كرهت الطياب وحق ربي، كون نصيب درك الكوزينة ما ندخلهاش خلاص، ما نحوسش من السخانه. هي الحق السخانه مش ما نحبش الطياب، انا الوقت تاعي اللي نحب نعقبه في الكوزينة اكثر وقت اصلا نعقبه في الكوزينة، ونحب نطيب، نحب ندير، بصح السخانه ما قدرتش البنات، والله ما قدرت. ولهنا نحكم ونحشي، واللي عندها المعدنوس دير المعدنوس، انا ما كانش عندي المعدنوس. ولهنا نحشيو هذاك الفلفل، نحشيوه لداخل كامل، ونديروا له sauce tomate. كيما قلت لكم البنات، اللي تحب تقلي الفلفل قبل ما تحشيه تقليه، ولا تحشيه كيما هكا ومن بعد تعاود تقليه. انا ما قليتوش الحق، يعني فلفل الوان هذا مستحسن ما تقليوهش باه ما يبقى محافظ على اللون تاعو، ما يفسدش اللون تاعو. ولهنا كملت حشيتهم كامل. ولهنا واش درت كاس تاع ماء، درت شوية توابل، درت مغرف تاع طماطم تاع الباطه وزدتها ها والثوم، بلا ما ننساو الثوم، وزدتها هذاك الفلفل. هذا ما كان، هذا واش فيها الوصفة. يعني زوز وصفات سهلين كيما هكا توجديهم على ضربه، تدخليهم يطيبوا en même temps، دخلتهم يطيبوا مع بعضاهم باه ما يديوش الوقت، باه نبقى نقلي وندير. الحق ما نقدرش البنات. المهم حبيباتي كيما راكم تشوفوا، لهنا بقى لي الروز، زدت حطيت له هذيك الصوص اللي طابت فيها الفلفل، صدقوني جا بنين بنين يهبل. بعد يالي يحب الفلفل محشي، البنه تاعو جات ما نحكي لكمش حبيباتي. لهنا كانت عندي شوية شوربة، زدت حطيت معاها هذيك الشوربة، درت شوية سلطة، شوية حميص، وهذه هي البطاطا. لهنا جاب لي المعدنوس، زدت قصيت معاه المعدنوس، صدقوني جات واحد البطاطا تهبل، طايبه بنينه. والدجاج كيما راكم تشوفوا فيه محمر. لهنا الكسرة الحق شراها ما طيبتهاش، وجاب الخبز تاعي كيما راكم تشوفوا.